جبت لكم واحد الانسان هذا عزيز عليا بزاف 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 بزاف. تضلوا تسقسوا فيا انتوما الحفافه وكيفاش الحفافه في الماريكان وكذا ومنا. كاينه حاجة كان نقول لكم بصابيس كرابي، هاوليك بصبوص تاع البطوه تاع بليده. السلام عليكم. ça fait plaisir. الله يحفظك. ça fait gros plaisir. هذه قبل ما نتلاقاو مع مختار الحفاف تبع تشوف. الحمد لله. واش راك مختار؟ خويا والله. We actually have a real shortage in the country of people who have بسم الله ما شاء الله، جبت لكم خويا مختار. الله يبارك، الله يعمرها دار خويا مختار. ça fait plaisir ما شاء الله. كما راكم تشوفوا خويا مختار هو اقدم ما شاء الله حلاق هنا في امريكا، اقدم جزائري، اقدم حلاق جزائري في امريكا ولا في نيويورك، نقدر نقولوا في امريكا، لانه انت بحكم طبيعتك تعرف الناس اللي حلاقين قدم هنا في امريكا. شحال واش من عام جيت لهنا؟ 95. 95 الله يبارك. كان عندي عام هاي والله بابا راه انايا باش تفهم. نهضروا على المهنة تاع الحفافه، لانه كما قلت لك راني داير واحد في اليوتيوب راني نتلاقى مع ناس هكذا اللي عندهم حرف واللي بالك في ال domaine تاع قرايه ولا الحرفة وكذا، نسقسيهم نقول لهم هكذا يعطوا نصائح للناس اللي حابة تجي هنايا وتخدم بالخدمة تاع الحفافه. OK، واش تنصحنا العمل تاع الحلاقة هنا في امريكا؟ كبداية مثلا نقولوا واحد جا بلا اوراق، عندوش ال green card ولا جاب لا اوراق، وشنو يطير في الحفافه؟ كيفاش هذاك الانسان يقدر يخدم؟ صح على بالي، يعني تعجبني الصراحة، تعجبني الصراحة. هذاك الانسان كيفاش يقدر يخدم؟ ما يقدرش يفتح directement محل ويبدا يخدم. لا لا، خاصك تبدا مع كاش واحد الاولى. صح. شوف كاش صالون يكون في بلاصة مليحة وين كاين la clientèle شوية. وكيفاش الانسان يروح لهذاك الصالون، يروح يدخل يقول له voilà انا نخدم؟ looking for job. مليح يكون عنده تاع تصاور ولا تاع يكون عنده تصاور، يكون عنده انستغرام بالك، voilà انستغرام مليح، حاجة تبين باللي voilà تعاونوا باللي انني خدام، باللي عندي expérience، راني جديد في هذه البلاد، c'est vrai ما عنديش الوراق ومنه هذه، يكون صريح ثاني انسان فاهم. OK. كاين الناس اللي يقبلوه puisque يشوف عنده حرفه مليحة في يده ويطلق من يده ويكون عاقل، يكون respectable ثاني، يكون مربي، يكون يعرف يهدر ثاني شوية، اللغة الانجليزية مليحة ثاني، سما اذا عطاو لك الفيزا وانت تعرف تعاون. voilà. ما عندهش الانجليزية يقرا، ماشي حاجة كبيرة الانجليزية يتعلمها. حنا كاع les Algériens puisque طلعنا حنايا نهضروا الفرونسي ونهضروا العربية، الانجليزية زعما اللي ما جاتناش حاجة صعيبة باش نتعلموها. صح. هي حاجة سهلة باش تعلمها الا كنت انت باغي باش تعلمها. اكيد. وشنو هو الاختلاف ما بين العمل تاع الحلاقة في الجزائر وهنا مثلا؟ est-ce que كاين style عند les Américains لهنا style تاعهم كيفاش يحفوا ولا كل واحد وكيفاش؟ احنا كيما نقولوا كي نهضروا بين ما تنجمش ت comparer بين l'Algérie بين الجزائر والامريكا في الحلاقة. هنايا كاين كيما نقولوا حنايا عندك les moyens تاع ال matériel يعاون بزاف في الخدمة. صح. والناس هنايا تاني ماشي كيما تاع البلاد، يحفوك بزاف، تاع البلاد يحفوك بزاف على تاع هنايا. صح. فهمني الخدمة يعني كي تخدم matériel تاع هنا وكنت تخدم مع ال style تاع الجزائر، bien sûr غدير des fortunes، دير دراهم، ton of money. صح. فهمني دير دراهم. شو هنايا تكون تتبع كيما نقولوا حنايا البلاصة وين تحل وين تخدم والصالون كيفاش داير ومع من غادي تخدم. يعني مع من غادي تخدم، يعني ال community، يعني الناس اللي تخدم معاهم، الناس اللي غادي تخدم معاهم، يعني كل واحد و style تاعو. كاين الناس اللي جايين هنا باش يخدموا يديروا دراهم. صح. ما تهموش la coiffure، ما تهموش الحلاقة، ماشي دائما مستيكي كيما البلاد. بلا تلقاه ما عندوش مسكين، ما عنده والو بيجيبو، بصح تلقاه مستيكي ديما. c'est vrai ديما يروح عند الحفاف يقول له دير لي العيا، دير لي شعر ستيكي، brushing، يطلع ال moral بها هذيك العفسة. يعني من الخير يقول انا بديت la coiffure l'âge de 17 في عمري كنت صغير، وكنت يعني خدمت في البلاد، درت صالون وكل شيء، زعما خدمت. الناس تما كاين الناس متهلين في رواحهم على الناس تاع الغربة. صح c'est vrai، يعني عنده الوقت، صح، عنده الوقت باش يحفف، وثاني تما كاينه عيني على عينك، راك فاهم. صح. هنايا ما كاش حتى واحد يديها فيك، ما كاش. يعني الحلاقة ولا كيفاش تبان ليست مقدار زعما معيار. نتاع شكون ولا نتاع كذا ولا السيارة ثاني طوموبيل ماشي ما تهمش. voilà، هنا ما c'est vrai. عندهمش هذه المشكلة تاع زعما لازم يكون مستيكي باش نقول بلي عندها دراهم ولا زعما لاباس به ولا ماهيش طايحة به ولا. يعني انت تقول الحرفة اللي يكون عنده حرفه تاع الحلاقة حاجة مليحة. حاجة مليحة. حاجة مهمه، يجي هنايا يبدا يخدم. ال average البداية تاع الانسان اللي يبدا يخدم جديد شحال يقدر يدخل؟ شحال يقدر يدخل في النهار؟ وهذا هو السؤال، هذا هو السؤال اللي راه يبحث عليه جميع الناس. يعني كبدايات ماناش نهضروا على ماناش نهضروا عليك انت، لانه خويا مختار ما شاء الله هو اللي هو مالك لهذا المحل بشراكه مع مغربي لمدة سنين ما شاء الله. يعني ماناش نهضروا عليه هو، نهضروا على واحد كمبتدئ، يعني كمبتدئ جديد في الميدان. شحال يقدر يكون يدير average، يعني متوسط؟ average يقدر يدير 700 800 1000 في الاسبوع. في الاسبوع. ومن بعد هذا الانسان اذا كما نقولوا الطريقة تاع الكلام تاعو ولا تاع الحلاقة ولا كيفاش يكسب الزبائن يزيد. يقدر يزيد يعني. ان شاء الله. يعني اكم سمعتوا خوتي. اعطيني برك ثاني نصيحة للناس اللي جايين يعيشوا هنا، يعني حاب يغترب هنا في امريكا، بحكم انت عندك ما شاء الله 30 سنة في هذا البلاد. على حسب ال expérience اللي عندي في هذه البلاد هذه، الانسان اللي يجي معاه ديبلوم ولا عنده كاش but باغي يوصله، ربي يكمل له هنايا، ما يروحش يتبع حاجة ما يعرفش فيها، يتبع الحاجة اللي يبغيها ويحب يديرها وربي يوفقه فيها. très important، هذا جد جد مهمة، حاجة اللي يعرفها وايضا يقدر يتعلم هنا، ولكن كبدايات يدير الحاجة اللي يعرفها مليح. لا، حاجة اللي تكون تحبها خير من اللي حاجة ما تعرف لهاش. ما تعرف لهاش كامل. صح. حاجة ما تكون ما تعرف لهاش، بصح كي تكون تحبها وتتعلمها تبدع فيها. صح. تبدع فيها وتتعلمها وتروح بعيد فيها. صح. بصح الا كان زعما قالوا الناس داروا طاكسي، يروح ندير طاكسي. لا لازم تشوف في المجال تاعك. ما قلتلكش ما ديرش طاكسي، دير طاكسي، دير اوبر، دير حاجة غير باش توصل للغاية وين راك باغي توصل. صح. باش دير ديبلوم اللي غادي يصوفيك في هذه البلاد. ماشي غير الحلاقة، كاين الحلاقة، كاين électricité، كاين la plomberie، كاين كاع الحرف هنايا ناجحين ما شاء الله. ما شاء الله. اللي بغى يكمل قرايته وعنده ديبلوم جامعي ماذا به يزيد يكمل، يدير اوبر باش ياكل ويشرب، ما يحوش على دارهم. عندهم ما عندهم، نرسل لهم ما نرسلش. يبدا يدير الى يقعد مع روحه هنا. هو الاول يبدا روحه، هو الاول يدير كما يقولوا ديبلوم باش يخدم، باش يزيد يطور روحه، ومن بعد يتهلا في داره باذن الله. باذن الله. السؤال الاخير، شحال هي التكلفة تاع الحلاقة الواحد اللي يحلق مثلا الراس؟ شحال الراس واللحية شحال؟ الحلاقة هنايا راهي 25 دولار. 25 دولار. ولحيه؟ شعر ولحيه ب 40. ب 40 ما شاء الله. وزيد ال tips وزيد يعني هاي والله خويا ربي يحفظك خويا مختار، الله ينورك. دوك نحط l'adresse تاعك، الناس اللي يجوا جدد هنايا ماذا بيا تزوروا خويا مختار، راهو في ستانواي. هاي ديك l'adresse وهذيك الصورة تاع المحل تاعو، كي تجيو لهنايا ما كاينش اللي يحفف لك à part مختار. انا انسان fidèle، انا منين داك نخدعو نروح دومينيك، انا منين داك يقول لي مانيش فما، منين داك نعطيها نروح دومينيك. ولكن باذن الله ارواحوا، مرحبا بكم عند مختار، الله ينوركم ان شاء الله. تحياتي.